السلام عليكم ورحمة الله. دابا غادي نحاولو نديرو مجموعة من العمليات حول النشر، يعني ملي كيكون السؤال انشوا بسيط ولا بالفرنسي ديفلوبي. دونك غادي نحاولو نشرو خمسة، عندنا برودوي هنا جداء، خمسة عامل شي حاجة هنايا. دونك غادي نضرب خمسة في هاد جوج اكس، عاوتاني نضرب خمسة في هاد الواحد مع الانتباه للإشارة. دونك نلقى موجب في موجب موجب، موجب في سالب سالب، وسالب في سالب موجب. دونك نبدا هنا عندي أ يساوي خمسة كي قلنا عامل. دونك نضرب خمسة في جوج إكس، شحال هي خمسة في جوج إكس؟ خمسة في جوج هي عشرة، عشرة في إكس هي عشرة إكس. خمسة في واحد هي خمسة موجبة زائد واحد موجب، دونك خمسة في واحد هي خمسة. ندوز المثال الثاني، عندي ب يساوي خمسة ناقص إكس عامل ثلاثة زائد إكس ناقص جوج إكس عامل إكس ناقص ربعة. دونك هنا لاحظ أن خصنا نشرو خمسة في ثلاثة، خمسة في إكس، عاوتاني كذلك هاد ناقص إكس في ثلاثة، عاوتاني كذلك هاد ناقص إكس نضربها في إكس. صافي ملي ساليت عاوتاني ندوز هنا ناقص، عندي ناقص جوج إكس نضربها في إكس، عاوتاني ناقص جوج إكس نضربها في ناقص ربعة. دونك خمسة بيساوي خمسة في ثلاثة شحال هي؟ خمسطاش. خمسة في زائد إكس هي زائد خمسة إكس، ناقص إكس في ثلاثة هي ناقص ثلاثة إكس، ناقص إكس في زائد إكس هي ناقص زائد ناقص إكس في إكس، إكس أس اثنان. عاوتاني ندوز لهنا ناقص جوج إكس في إكس هي ناقص جوج إكس أس اثنان. عاوتاني ناقص جوج إكس في ناقص ربعة ناقص في ناقص زائد جوج في ربعة هي تمنية، تمنية إكس، جوج إكس في ربعة هي تمنية إكس. دونك هنا اللي تقدرو تحسبو غادي نحسبوه، واش عندي هادي مع هادي تقدرو تحسبو هادي مع هادي. دونك نبدا بأكبر أس، دائما نبداو بالأس الكبير. هادي ناقص إكس أس اثنان ناقص جوج إكس أس اثنان عندهم نفس الإشارة، ملي غادي نجمعهم غادي نحتفظ بنفس الإشارة. دونك ناقص إكس أس اثنان ناقص جوج إكس أس اثنان هي ناقص ثلاثة إكس أس اثنان. يعني قلنا ملي يكون عندهم نفس الإشارة كدير المجموع كنحتفظ بنفس الإشارة. ملي هنا مكاينش الضرب، هنا كاين المجموع، يعني نجمع هادي زيد عليها هادي. هنا كنحتفظ بالإشارة ناقص وكنجمع هادي، عندي إكس أس اثنان وزيد عليها جوج إكس أس اثنان هي ثلاثة إكس أس اثنان. كذلك هنا عندي، لاحظ أن هنا عندي إشارة مختلفة، زائد ناقص. باش نحتفظ الإشارة لهذا الكبير هي زائد خمسة إكس مع ناقص ثلاثة إكس، نحسبها بشوية ليا هي شحال الإشارة لهذا الكبير، والفرق ما بيناتهم كندير الفرق ما بين الخمسة إكس و ثلاثة إكس هي شحال؟ هي جوج إكس. ها هي مازال لي زائد تمنية إكس، هي نزيدها عاوتاني بشوية ليا ونحسب زائد خمسطاش. عاوتاني ب يساوي ناقص ثلاثة إكس أس اثنان زائد شحال هادي؟ زائد جوج إكس زائد تمنية إكس هي زائد عشرة إكس زائد خمسطاش. هذا هو النشر. لاحظ أن كان عندي في الأول جداء، شي حاجة مضروبة في شي حاجة، ناقص شي حاجة مضروبة، ديتها غير المجموع، هي زائدين مجموع كاين جداء. نزيدو مثال آخر، سي يساوي ناخد عندي هنا جوج إكس زائد واحد عامل ثلاثة إكس زائد ربعة. بنفس الطريقة نشر جوج إكس مع هادي، جوج إكس في ثلاثة إكس هي جوج ثلاثة ستة، إكس في إكس هي إكس أس اثنان، جوج إكس في ربعة هي تمنية إكس، زائد واحد هي زائد ثلاثة إكس، وزائد واحد في زائد ربعة هي زائد ربعة، اللي من عائلة وحدة يعني عندهم نفس الأس يتحسبو. ستة إكس أس اثنان ما كاين غير هي بوحدها، زائد تمنية إكس زائد ثلاثة هي حداش إكس زائد أربعة. ناخدو مثال آخر، دي يساوي
ناقص 4 عامل أ ناقص ب زائد سي. هادو أمثلة من الكتاب المدرسي سميتو المحيط في الرياضيات. اللي بغى يحاول ينجز مجموعة من العمليات تما يزيد الأمثلة، يعني غادي ياخد الطريقة. ها هي الطريقة، أنا كنوريكم الطريقة، ميمكنناش ندوي التمن كلهم ديال الكتاب، يعني تاخد الطريقة وتحاول نتا تصوب التمن ديالك. حاول تصوب لو ماكسيموم ديال التمن باش تولف على طريقة الحساب، طريقة الاشتغال. دونك هنا غادي نضرب هادي في هاد الأ ناقص 4 نضربها في أ ونضربها في بي ونضربها في سي. ناقص عاوتاني شحال عندي هنا؟ ناقص قبل الأقواس. شنو كدير ناقص ملي كتكون قبل الأقواس؟ كتغير الإشارة، كنشونجيو لو سينين. دونك داكشي إلا كان لداخل الأقواس موجب يولي سالب، إلا كان سالب يولي موجب. دونك هنا ناقص 4 في أ هي ناقص 4 أ، ناقص 4 في ناقص ب هي شحال؟ زائد 4 ب، ناقص 4 في زائد سي هي ناقص 4 سي. ناقص تدخل على الأقواس، شنو قلنا؟ تشونجي تولي هي ناقص أ ناقص ب، وهادي ناقص سي شنو تولي؟ زائد سي. دابا اللي من عائلة وحدة كي كنقولو تحسبو. دونك عندي ناقص 4 مع من غتحسب مع ناقص شحال هي ناقص 5 د الأ. يعني ما معناها؟ دونك نمشيو خصات 4 د الأ وزدت خصات أ وحدة، دونك خصات 5 د الأ. دونك ناقص 5 أ. نفس الإشارة نحسب نفس الإشارة نديرو الجمع ديالهم. هادو إشارة مختلفة، دونك كنحسب الإشارة ديال الكبير وندير الفرق 3 ب، وهادو نحسب الإشارة ديال الكبير وندير الفرق ما بين 4 سي و سي هي 3 سي. وهاني ساليت واش تقدرو تحسبو؟ لا، هنا عندي أ ب سي متقدروش تحسبو. نزيدو مثال آخر. عندي في هذا المثال جوج إكس ناقص عامل أ ناقص جوج ب ناقص جوج عامل ب زائد إكس. دونك هنا غادي عندي إشارة ناقص قبل القوس، دونك داكشي كيتبدلو الإشارة. دونك هادي أ موجبة تولي سالبة، ها هي، وهادي ناقص تولي موجبة جوج ب. هنا ناقص جوج نضربها في ب هي ناقص جوج ب. هنا ناقص جوج نضربها في زائد إكس هي ناقص جوج في إكس، جوج إكس. لاحظ أن عندي هنا شنو عندي جوج إكس، عندي هنا ناقص جوج إكس. كي دايرين الأعداد المتقابلان مجموعهم يساوي صفر، دونك هي صفر إكس. وعندي هنا هادي صفر إكس هي صفر، وهادي مع هادي جوج ب ناقص جوج ب هي تا هي صفر، وهادي تبقى لي ناقص أ. دونك صفر زائد صفر ناقص أ هي ناقص أ. دابا نحاولو ندوزو لمجموعة المتطابقات الهامة. المتطابقات الهامة اللي لقيتو في الثانية، إعدادي. دونك اللي لقينا هي أ ناقص ب الكل أس 2. شنو كتساوي؟ هي أ أس 2 ناقص جوج في أ في ب، جوج في أ في ب زائد ب أس 2. عقلو معايا، تكون عندنا أ ناقص ب الكل أس 2 هي الأول أس 2 ناقص جوج في الأول في الثاني زائد الثاني أس 2 ناقص غير حدا جوج. صافي، الأول أس 2 ناقص جوج في الأول في الثاني زائد الثاني أس 2. تكون عندي أ زائد ب الكل أس 2 هي الأول أس 2 زائد جوج في أ في ب في ب زائد ب أس 2 زائد الثاني أس 2. دونك عندي المتطابق الهامة أخرى اللي بقات أ ناقص ب عامل أ زائد ب. شنو كتساوي؟ هي الأول أس 2 ناقص الثاني أس 2. لاحظ هنا كيكون عندي أ ب بيناتهم ناقص زائد. نحاول نديرو أمثلة تطبيقية. ناخذ هذا المثال التطبيقي. عندي أ يساوي جوج ناقص جذر 3 الكل أس 2. دونك أ يساوي قلنا الأول أس 2 ناقص جوج في الأول في الثاني زائد الثاني أس 2. شكون هو الأول هنا؟ هو جوج ناقص جوج في جوج الأول في جذر 3 زائد جذر 3 الكل أس 2. دونك شحال هي؟ نحسب هادشي. جوج أس جوج هي جوج في جوج هي 4 ناقص جوج في جوج جذر 3 شحال هي؟ جوج 4 في جذر 3 هي 4 جذر 3 زائد جذر 3 أس 2. كيف قرينا أن الجذر كيمشي مع الأس
هي 3. دونك أ يساوي هادو اللي تقدرو تحسبو 4 مع 3 هي 7. 7 ناقص 4 جر 3 وغنحسبها صافي. واضح. الأول أس 2 ناقص 2 في الأول في الثاني زائد الثاني أس 2. دابا هنا كنديرو الأقواس غير باش نولفو زعما باش من بعد ماشي مشكل دير 2 الكل أس 2 غير بحال هكا تكتب هي 2 أس 2. ولكن الأحسن دابا في الأول الإنسان يتعود يدير الأول أس 2 ناقص 2 في الأول في الثاني زائد الثاني أس 2 وعاد يحسب بشوية. هادي ناخدو مثال آخر. ناخدو بي يساوي إكس زائد 3 الكل أس 2. دونك بي يساوي هي الأول أس 2 هي إكس أس 2 زائد 2 في الأول في الثاني زائد الثاني أس 2. الثاني أس 2 بي يساوي إكس أس 2 هي إكس أس 2 2 في إكس في 3 هي 2 في إكس 2 إكس في 3 هي 6 إكس زائد 3 أس 2 هي 9. ونحسب المتطابق الهامة لسه 1 على 4 ناقص 2 على إكس الكل أس 2. دوكا نحاول ندير الأول أس 2 1 على 4 الكل أس 2 ناقص 2 في 1 على 4 في 2 إكس زائد 2 إكس الكل أس 2. علاش درت الأقواس هنا؟ حيتاش الجوج يعني جوج عددين 2 في إكس الكل أس 2. دونك الأس تدخل عند 2 عند الإكس. 1 على 4 الكل أس 2 شحال هي؟ هي 1 أس 2 وحتى التحتاني أس 2 حيتاش قريناها في الثانية. إذا دي أ على بي الكل أس 2 هي أ أس 2 على بي أس 2 واخا ميكونش الأس يكون أس 3 ولا. دونك 1 أس 2 هي 1 4 أس 2 هي 16. هنا عندي عدد موجب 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 هذا سالب ناقص ناقص موجب هي ناقص. قلنا الجداء ديال العدد كسري في عدد كسري واحد آخر. دونك هو جداء البسط على جداء المقام. دونك 2 في 1 2 في 2 إكس هي 4 إكس على 4. دونك هي 4 إكس على 4 زائد شحال هادي قلنا قرينا أ في بي الكل أس إن هي أ أس إن في بي أس إن هي 2 أس 2 هي 4 في إكس أس 2 هي 4 إكس أس 2. كنلاحظ أننا عندي 4 الفوق 4 التحت قابلة للاختزال. شنو كتبقى؟ هي 1 على 16 ناقص إكس زائد 4 إكس أس 2. المتطابق الهامة ملي الثالثة أ ناقص بي أعمل أ زائد بي. لاحظ أن 5 إكس إكس شنو بيناتهم هنا ناقص هنا زائد واخا. دونك هو الأول أس 2 ناقص الثاني أس 2. دونك هي 5 أس 2 هي 25 ناقص إكس أس 2. ناخدو هنا مثال آخر أو إكس زائد 1 على 2 كل أس 2. دونك الأول أس 2 هي إكس كل أس 2 زائد 2 في إكس في 1 على 2 زائد 1 على 2 كل أس 2. دونك إكس أس 2 هي إكس أس 2 زائد 2 في إكس هي 2 إكس في 1 هي 2 إكس على 2 حيتاش لتحت كاين غير 2. دونك 2 في 1 لتحت في 1 المقام جداء البسط على جداء المقامات زائد 1 أس 2 على 2 أس 2 هي 4. كنلاحظ أن هذه قبل اختزال مع هذه. دونك كتبقى إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 على 4. ناخدو مثال آخر. دي ناخدو متطابق هامة. هذه من الدرجة الأولى وهذه من الدرجة الثانية وأنا بيناتهم المجموع. دونك كنصاوب الأولى نزيد عليها الثانية إكس أس 2 زائد 2 في إكس في 1 زائد 1 على كل أس 2 زائد نصوب عاوتاني هذه. دونك هي الأول أس 2 ناقص 2 في إكس في 1 زائد 1 أس 2 زائد 1 أس 2 مقدرتنيش تما. دونك علاش درت الأقواس؟ حيتاش بيناتهم الجمع. دونك الأولى زائد الثانية. هنا ماشي مشكل منديرش الأقواس حيتاش سابقة بالزائد. حتى تما ماشي مشكل غير مبغيتش منديرهمش لأن بعض المرات كتكون ناقص والتلام كيمشي كيدير غير ناقص غير الأولى. ولكن الناقص ملي كتدخل على الأقواس راه كتبدل الإشارة يعني تبدل الإشارة ديال هادشي. حنا نديرو مثال
إكس أس جوج زائد جوج إكس زائد واحد زائد، دونك الزائد مكتغيرلياش الإشارة، يبقى داكشي كيفما هو، ناقص جوج إكس زائد واحد. حسبت هادشي، جوج إكس واحد هي جوج إكس زائد واحد أس اثنان هي هادي. دونك غنحسب هادشي إكس أس اثنان مع هادي مع بحالها، دونك غتحسب هي جوج إكس أس اثنان زائد، عندي هنا جوج إكس ناقص إكس، عددان كيدايرين متقابلان مشاو، عندي هنا زائد واحد زائد واحد هي زائد جوج. نديرو مثال، نديرو مثال آخر، نديرو اف يساوي، نديرو مثال لي قلتلكم إكس زائد واحد نفسها غندير بيناتهم الفرق. دونك اف هذه مسبوقة بإشارة زائد مع هذا هي الأقواس. دونك إكس أس اثنان زائد جوج في إكس في واحد زائد واحد أس اثنان ناقص حل القوس صوب هادي إكس أس اثنان ناقص جوج في إكس في واحد زائد ثاني أس اثنان. دونك نحسب هادي هي إكس أس اثنان زائد جوج إكس زائد واحد ناقص إكس أس اثنان ناقص جوج إكس زائد واحد. دابا عاد نحيد هاد الإشارة ناقص، دونك عندي هنا إكس أس جوج زائد جوج إكس زائد واحد ناقص، ملي كتدخل الأقواس كتبدل الإشارة، دونك الأول يولي سالب، الثاني يولي موجب، والثالث يولي سالب. هنا غادي نحسب، لاحظ أن إكس ولات ناقص مع هادي عدد متقابلان مشاو، عندي هادي جوج إكس مع هادي هي ربعة إكس، هدا واحد ناقص واحد هي صفر، دونك اف كتساوي ربعة إكس. لاحظ قبيلات الأقواس متبدلاتش، هنايا ملي كتكون ناقص نخلي الأقواس ونحسب داكشي لي لداخل، عاد نحيد الأقواس مع تغيير الإشارة. مثال آخر، ناخدو أش يساوي جذر جوج إكس ناقص تلاتة الكل أس اثنان ناقص جذر خمسة زائد إكس الكل أس اثنان. دونك الأولى هي عندي جذر جوج إكس كلشي جذر جوج في إكس الكل أس اثنان ناقص جوج في الأول في الثاني زائد الثاني أس اثنان ناقص، كنا ندير الأقواس ملي يكون عندي شي عملية مسبوقة بالناقص ونحسب داك العملية، يعني نحسب هاد العملية الحسابية هادي عاد يعني متطابقة الهامة، عاد نحيد عاد ندخل الناقص على الأقواس. دونك الأول أس اثنان زائد جوج في الأول في الثاني زائد الثاني أس اثنان هي الثاني هو إكس الكل أس اثنان. دونك جذر جوج إكس الكل أس اثنان هو تدخل الأس عند الجذر وتدخل الأس عند الجذر وتدخل عند الإكس، دونك دخلات عند الجذر جوج هي جوج إكس هي جوج إكس أس اثنان ناقص جوج في جذر جوج هي جوج جذر جوج، جوج جذر جوج في تلاتة هي ستة جذر جوج، دونك غندير جوج في تلاتة ستة في جذر جوج هي جذر جوج في إكس زائد تسعود ناقص حل القوس، هادي هي خمسة الجذر كيمشي مع الأس، هادي هي جوج جذر خمسة هي جوج جذر خمسة في إكس هي إكس جوج جذر خمسة زائد إكس أس اثنان. دابا ندخل الناقص عند هادو، هنا واش يمكن نحسب شي حاجة؟ ميمكنش، تسعود هادي ستة جذر جوج إكس وهادي إكس أس اثنان ميمكنش، دونك زائد تسعود ناقص لا دخلات عند الخمسة هادي موجبة تولي سالبة وهادي موجبة تولي سالبة وهادي موجبة تولي سالبة. دونك لاحظ أن عندي جوج إكس أس اثنان، عندي جوج إكس أس اثنان وعندي ناقص إكس أس اثنان هي شحال؟ هي إكس أس اثنان. لاحظ أن عندي هنا ناقص ستة جذر جوج إكس وعندي هنا ناقص جوج جذر جوج إكس، عندي ستة ديال جذر جوج إكس وهنا عندي جوج ديال جذر جوج إكس نفس الإشارة، دونك نحتاج نفس الإشارة وندير المجموع ديالهم، هادي مع هادي شحال هي؟ هي تمنية جذر جوج إكس. عندي تسعود ناقص خمسة هادي موجبة وهادي سالب، دونك إشارة العدد الموجب تسعود والفرق ما بين تسعود والخمسة هي ربعة. واضح؟ نتمنى يكون هادشي واضح. حاولوا تخدموا مجموعة من التمارين مع الاعتماد على هذا الفيديو هذا ماشي غير تفرج فيه غير كمتفرج، ولكن تحاول تشد الستيلو ورقة وتتبع وتحاول تصوب العملية وانت كتبع الطريقة وتعقل على الطريقة. شكرا لكم. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحاول نديرو التعميل كيفاش نعمل
هنا تعرفنا على النشر، بعد يعني غنتعرفو على التعميل. التعميل هو العكس ديال النشر، يعني كتكون عندي على هاد الشكل هذا، يعني فيها غير الجمع وكنردها جداء، او نردها تكون عندي متطابقة عامة منشورة ونردها معملة.